شايفين معايا الفطيرة الجميلة دي؟ الفطيرة دي طالعة ترند، اسمها فطيرة طاقية السلطان. طالعة ترند اليومين دولت، فلازم نعملها مع بعض ونشوف طعمها حلو ولا لأ. يلا نبدأ الفيديو. حطوا لايك واعملوا معايا اشتراك في القناة، متابعة على الصفحة، ويلا نبدأ كده. نقول بسم الله. حطيت في طبق نص كوباية من المية الدافية ونص كوباية من اللبن الدافي، وهنزل عليهم برشة من الملح وخمس معالق من السكر، وهننزل عليهم كمان بمعلقتين صغيرة من الخميرة الفورية، وكمان كيس من الفانيليا، وهنحط لهم كمان ربع كوباية من الزيت. ادي كده ربع كوباية الزيت. هنقلب كل المكونات دي مع بعضها كده عشان الخميرة والسكر يعني ندوب فيهم شوية كده. تمام. هنجيب بقى ايه البيضة بتاعتنا دي كده، هناخد منها البياض بس هنحطه على العجينة، والصفار هنركنه للآخر. هنحطه على وش الفطيرة، ندهن بيه وش الفطيرة من فوق. يبقى كده ايه وفرنا، استغلنا هي بيضة واحدة، استخدمنا البياض يرفع العجينة والصفار للوش. ضفت لهم كمان عشان الزفارة، طبعا احنا ضفنا فانيليا، هنضيف كمان معلقتين من الخل، والخل بقى هنا بيطر العجينة كمان، يعتبر محسن كمان خبز. خلاص كده قلبناهم كويس مع بعض، علشان طبعا البياض كمان يمتزج. تعالي بقى هاتي قد ايه دقيق. هنجيب نص كيلو من الدقيق. انا قلتلك ليه نص كيلو من الدقيق؟ علشان كوبايتك صغيرة كبيرة بقى زي ما انتي مليانة مكبوسة بالدقيق او مش مكبوسة، هو نص كيلو من الدقيق. هتعملي ايه؟ هتضيفي بقى، هتسيبي منه مثلا 3 4 معالق او نص كوباية من الدقيق، اركنيها على جنب كده ما تضيفيهاش، وضيفي بقية المكونات. لقيتي نفسك محتاجة دقيق، ضيفي واحدة واحدة، مش محتاجة يبقى خلاص تمام كده. وطبعا لو هي جات ناشفة معاكي ضيفي لها معلقتين مية، جات طرية هتضيفي لها معلقتين دقيق، وعلى كده هنعجن بس فيها كويس كده. هنلم العجينة كده بالطبق، تقدري تحطيها في العجان لو انت عندك عجان هتريحك خالص. بس هي برضو ما بتاخدش اي وقت ولا اي يعني ما بتاخدش وقت في العجن، هي سريعة كده وسهلة في العجن يعني. لو لقيتيها برضو بتلزق كده حط لها معلقتين من الدقيق. كده انا نزلت بمعلقتين السمنة. طبعا انتوا تقدروا تستخدموا زبدة، هي الزبدة بيبقى طعمها احلى طبعا كمان في المعجنات. زبدة او زيت زي ما انتوا عايزين. انا ضفت هنا كده معلقتين من السمنة. اكتبولي كده بقى بتتابعوني منين، وشيروا الفيديو كده مع اصحابكم وعلى صفحتكم كده علشان لو حابين تعملوها. واحنا برضه هنشوف النتيجة مع بعض في الاخر. هنعجن فيها لحد ما تخلع من الطبق خالص زي كده. هنقسمها بقى ايه على الميزان او بايدينا زي ما انتوا حابين. انا قسمتها بالظبط على الميزان. ما عندكيش ميزان اقسميها بالويم كده، هي ايه في كل الحالات يعني ايه مش محتاجة برضو يعني ميزان، مش ضروري قوي يعني بالظبط. نص منها كده هضيف له معلقة ونص من الكاكاو، وهضيف له كمان معلقة من السمنة. انا هنا لقيت الكاكاو لونه فاتح، كنت جايباه كده وكان فاتح، ضفت له نص معلقة من الكاكاو الغامق عندي برضو كده، فلونها غمق زي كده وظبطت، علشان ايه يبقى اللون كده فارق عن الابيض. تمام كده.
انا سبتها ساعتين خمرت، كنت مغطياها كويس يعني ببطانية كده لحد ما خمرت. ممكن تشغلي الفرن وتدفيه شوية وتحطيها هتخمر معاكي بسرعة. رشيت بقى رشة من الدقيق زي كده، هنفرد العجينة الاتنين زي بعض. هتشوفوها معايا كده واحنا بنفردها. نجيب النشابة كده ونفرد القطعة، نفردها مستطيلة. بنشدها من الجناب زي كده علشان تعمل معانا القطعة تبقى مستطيلة. وهنيجي بقى على العجينة اللي بالكاكاو وهنفردها بنفس الشكل. وهنشيلها كده نحطها دي على دي. وعشان نحاول نظبطها بقى كده هنشبك الأطراف في بعضها. وبالمردانة كده أو بالنشابة وبنفردها تاني فردة تانية كده علشان يتفردوا الاتنين مع بعض صح زي كده. تمام. بسيح بقى شوكولاتة على معلقة زيت أو بجيب نوتيلا. أي حاجة موجودة عندك. أنا حطيت شوكولاتة، حطيت عليها معلقة زيت وسخنتها طبعا على حمام مائي وبشرت شوكولاتة كده في النص، بس الحتة دي كانت اتقطعت. بشرت شوكولاتة كده ممكن تجيبوها هنا في النص بعيد عن اللي احنا هنقطعه لو مش حابين يعني يبقى فيها شوكولاتة. وبنلف الأطراف بالشكل ده برفق كده علشان ما يعني ايه تتلف معانا حلو، عشان شكلها في النهاية يطلع معانا شكله حلو كده وظريف. بنخلصها كلها بنفس الشكل كده، بنلفها يعني ايه 3 4 لفات. تمام كده. وبنلفها بالشكل ده. بنجيب بقى صينية كده مدهونة بالزيت. طبعا هي الصينية كانت المفروض تبقى اصغر من كده علشان تبقى مظبوطة على قدها، بس طبعا احنا مش هنقف علشان صينية مش بالظبط نفس المقاس يعني نفس مقاس الطاقية. فبنعمل بالموجود كده وبنظبطها وهنخليها برضو شكلها حلو وتحفة. تمام كده. دي بقى كل ما هتسيبها تخمر كل ما هتحلو معاكي. طبعا انا ما سبتهاش وقت كفاية، كنت المفروض ان انا اسيبها ساعتين مثلا، بس انا كنت مستعجلة وكده فسبتها نص ساعة بس. انما كل ما هتتساب كل ما هتنفش اكتر كده وهتطلع معانا يعني ايه عالية قوي. فهي الاحسن انها تتساب حوالي ساعة، من ساعة لساعتين. زي ما قلت لكم كده انا سبتها نص ساعة، فزي ما انتم شايفينها يعني لسه ما خمرتش قوي. دخلتها الفرن على درجة حرارة 180. شكلها زي ما انتم شايفين طلع تحفة. دهنتها بقى بالسمنة أول ما طلعت زي كده، وهغطيها حوالي 10 دقايق. 10 دقايق قبل ما أقطعها. ونشوفها مع بعض بقى ايه بعد ال10 دقايق.
تحفة. وكفاية الحشوة بتاعتها، ممكن نحشيها بسكر وقرفة زي السينابون وهتبقى جميلة. لايك وشير، واشوفكم على خير في فيديو تاني، والسلام.